السلام عليكم، شكرا المنبر بلبريس على مواكبة الحدث دائما. هي بالنسبة لهذه التظاهرة ديال تظاهرات الملوك، فهي الحمد لله ايجابية وعطات الاكل ديالها. فهنا كاين غير واحد الاشاره، وعلاش حنايا ما نساعدوش دائما الشاب المغربي او المؤطر المغربي او الانسان المغربي عامه؟ بحال دابا نهضروا على الياس المالكي، مزيان هذه البديله، هذه مزيانه. نشوفوا فيه côté positif، نشوفوا côté négatif. يعني شوف هذه المبادرة وهذه الفكرة هذه كيعطي الاكل ديالها. اول حاجة كتجي تعطي صوره اكثر الرياضة المغربيه، كتجي تعطي اكثر الصورة ديال الاطار المغربي، سواء كان اطار ولا كان كمغربي قح. علاش حنايا ما غاديش نعاونوه؟ علاش حنا هاد الانتقادات؟ مزيان يكون واحد النقد، ولكن يكون نقد بناء، ما يكونش غير النقد من اجل خالف تعرف. لا، مزيان حنا كنشوفوا هاد ال groupe هذا هو solide، كاينين اللعابه les expérimentés. مثلا كنشوفوا حدراف، وحدراف راه حدراف، راه بالنسبة للتجربه ديالو اللي دوز في الملاعب الرياضية راه كثيره، غنية على التعريف. عصام الراقي، وشوف غير السن ديالو، l'âge de 43 تنظن، وطالع في 44، وشوف هذا العطاء ديالو كيفاش داير، بالاضافة الى اللاعبين الاخرين الشباب. هذا الشيء عطانا واحد المزيج ديال واحد الفرقة اللي من هنا، surtout اول تجربه كتشوف ال résultat بهذا الشيء. مقارنة اللي درنا حنا comparaison ما بين الماتش الاول والماتش الثاني والماتش الثالث، هذا راه واحد التغيير كبير، رغم ان باقي حنايا حديثي العهد، انت باقي انت القوانين باقي ما عارفينهاش. وشوف الطريقة باش جمعت الفرقة والطريقة باش جات الفكره. وهنا تحية لمجيد الخال، لان هو واحد الانسان اللي عنده واحد التجربة كبيرة في الملاعب الرياضية وفي الكره الشاطئيه، وكسب واحد التعطير اللي هو عاطي دابا الاكل ديالو. حنا ما وصلناش ال quart de finale هكذاك. يعني هنا من هنا لقدام حتى هاد ال tournoi هادي راه غيولي عندها واحد الاشعاع كبير، و la valeur ديالها راه غادا وكتطلع. شوف غير القيمة المالية دابا ديال المليار، راه ما كتاخذهاش في Coupe d'Afrique، الاندية راه ما كتاخذش مليار، بغض النظر على Champions League دابا اللي طلعت القيمة ديالها. حنا الحمد لله المغرب معروف بالطاقة وبالماده الخامه، حنا الحمد لله كره حنا معروفين بها. خصنا غير نتانتيغراو مع هاد اللعبة جديدة ونتانتيغراو مع القانون ديالها، وان شاء الله غادي يكون غير الخير. ومجددا تحية لالياس المالكي، لانه انا بعدك عندي واحد الانسان هو compétent، انا كنشوف الزوين ديالو ما نشوفش الخايب ديالو، حيت الزوين ديالو شوف فين وصلنا. انا اي واحد كيمثل الراية المغربية وكيمثل الوطن المغربي فانا معاه، بغض النظر على شنو دار، لا كيفاش، شنو السوابق عنده، ولا شنو، ما داكشي ما تيهمنيش. انا كنشوف دابا اشنو كيدير وشنو عاطي. وراه من الخطا يتعلم الانسان، راه ماشي العيب تغلط، العيب هو التمادى في الخطا. وملي كتوصل المسالة للعالم المغربي هنا stop، خصنا كنا نتحدوا ونكونوا يد واحدة وقلب واحد باش ديما الراية ديال المغرب ان شاء الله نشوفوها طالعه الفوق في جميع الرياضات، ماشي غير كره القدم ولا الرياضة ديال ال tournoi ديال الملوك اللي منظمها بيكي، ولا جميع الرياضات، لا الجماعية ولا الفرديه، بما فيها لا الرجاليه ولا النسائيه. حنا ان شاء الله نتمناو الخير، وهذه تجربه واحد الساعة راه هي تجربه ناجحه، حيت حنا ملي وصلنا ال quart de finale راه هذا الحمد لله راه خير كبير. هذه تتم الانجازات اللي كانت دازت ديال حنا demi-finale في كاس العالم، Champions League ديال بالنسبة للنساء، Champions League بالنسبة ل10 السنوات الاخيره. شفنا الوداد شنو دارت، زعزعات l'Afrique، دارت حاله. حتى الالقاب اللي دات الرجاء في Coupe d'Afrique، بركان حتى هي باش غادا، هاد الانجازات اللي غادا بهم، نتمناو حتى هي هادشي يتبلوروا على عصبه الابطال. الجيش الملكي حتى هي اللي كانت كتعتبر حتى هي دائما خطيرة في الكره المغربيه، ها هي دابا جاية السكة الصحيحه. وتحية لجميع الفراقي المغربيه، كنتمناو التنافس ديما يبقى تنافس شريف، واللي مثلنا في الساحة الافريقية ولا الدولية فاحنا الحمد لله معاه، احنا مع الراية المغربيه. والله ينصر الملك ديالنا، الله ينصره ويشافيه يا رب العالمين. وتحية لاي مغربي على وجه الكره الارضيه، وشكرا. الله الوطن الملك. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيل بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.